السلام عليكم ورحمة الله. ازيكم يا حبايب قلبي؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تبقوا بخير. النهارده بقى هنعمل اكله سهله وبسيطه قوي، بنشتريها من الشارع، غاليه وملهاش اي لازمه ان احنا نشتريها وما بنبقاش ضامنينها. طاجن المكرونه. عايزه اقول لكم بقى تعملوه بطريقتي اللي احنا عملناها النهارده، كانت بجد طعمها تحفه قوي قوي قوي. هنعملها بطريقه سهله قوي من بواقي التلاجة اللي عندك حته سجق، على حته كفته، عندك برجر، عندك لحمه مفرومه، عندك فراخ. عايزه تعملي ميكس كل دوت من الحتت اللي بتبقى من الاولاد، تعملي بيها الطاجن النهارده هتبقى جامده جدا. انا النهارده بقى عامله الجمال ده ايه بقى بالسجق وبالكفته، عملتهم بقى بطريقه سهله قوي قوي وما خدتش اي حاجه، وعملنا طاجن بقى كده يفتح النفس. عايزه اقول لكم كانت جميله جدا. عايزه اقول لكم بصوا بقى حلوه قوي قوي، طريقتي سهله النهارده وبسيطه. بصوا الطاجن اساسا بيتكلم عن نفسه، مش محتاج اي حاجه. تخيلوا بقى طاجن زي ده كده هتجيبوه مره بكام؟ بصوا سهل وبسيط وطعمه بجد تحفه. تسلم ايدك يا شيف بس. تسلمي يا ملوك. عايزه اقول لكم بجد حلوه قوي قوي. طبعا لازم ادوق قدامكم، والله بجد بجد طعمه جامد. ولو عايزين بقى تعرفوا الطريقه والمقادير والحاجات الحلويات اللي احنا عملناها النهارده بقى، وطاجن المكرونه بالسجق وبالكفته، تعالوا معايا شوفوا الطريقه. بس قبل بقى ما تيجوا ما تنسونيش في اللايك وفي الاشتراك في الكومنت الحلو بتاعكم، تشتركوا في قناه حكاوي بسمه في المطبخ. ويلا بينا بقى على المقادير ونشوف عملنا الطاجن ده النهارده عملناه ازاي. ودلوقتي بقى عشان نعرف الجمال والحلاوه اللي احنا شفناها دي، واحلى طاجن مكرونه بقى بالميكس بقى لحوم، اي حاجه انت عايزاها. هنعمل يعني نجيب طاسه سخنه فيها زيت، لازم تبقى سخنه، ونحط فيها. انا عاملاها النهارده بالكفته والسجق. عايزه اقول لكم بيبقى طاجن جامد جدا، حلو قوي وسهل وبسيط ومش محتاج اي حاجه خالص. بواقي عندك بقى حته سجق بقى يا منك، عندك حته كفته بقى يا منك، سوسيس، كفته بس، برجر بس، اي حاجه هتنفع. طاجن المكرونه بتاعنا بينفع فيه اي حاجه. بس كده هنعمله وهنشوحه بقى كده في الزيت كويس قوي. وبعدين بقى ايه، هنقوم بقى مطلعين ونحط بقى مكان الزيت بقى ايه البصل والطماطم والفلفل. واستنوا معايا كده خطوه بخطوه، وهنعمل احلى طاجن مكرونه بالسجق النهارده والكفته. دلوقتي بقى بصوا وصلنا للمرحله دي. طبعا انا اللي مقطعاه صغير كده عشان يبقى في طاجن المكرونه بتاعي باين وواضح. بصوا شوحتهم كده. طبعا هو انا حاطه حبه زيت صغيرين، نزل بقى دهون طبعا كتيره. بس كده احنا هنطلعه بقى وهنحط بقى مكان الدهون ديت اللي نازله منه. هنعمل بقى بقيه ايه الطاجن بتاعنا. عايزه اقول لكم هتبقى جامده جدا. طاجن جربوه بجد هيبقى جامد زي طواجن المكرونه. والحاجه نعملها هنحط الاول البصل، لسه في حته بس كده. نحط بقى البصل مكان، بس هنقعد بقى نشوح البصله شويه، مش هنخليها تاخد لون جامد ولا اي حاجه، لا هتتشوح كده تشويح بسيط. وبعدين هننزل بقى عليها ايه الفلفل والطماطم، وهنحط عليها بقى في الاخر خالص السجق بقى وبقيه المكونات. دلوقتي بقى بصوا البصله يا دوبك دبلت بس، يعني دي مش عايزه لها لون ولا اي حاجه. عايزه اقول لكم لو ده خليتوها اتسبكت قوي لا بيقلب الاكل، بتقلب متسبكه او مش بتبقى حلوه. هي المرحله دي حلوه. وده فلفل رومي على حبه، عايزه تحطي الوان مفيش اي مشكله اللي انتوا عايزينه. وده 3 فصوص توم او 4، هو كله كده مع بعض. وهديهم بقى تشويحه كده مع بعض. دلوقتي بقى كده بصوا دبل الثوم بقى يا دوبك شميت ريحته. هضيف الطماطم. في المرحله دي بقى التوابل اللي انا بحطها فلفل اسود وكمون وملح ومكعب ماجي، بس كده. هي دي التوابل اللي بحطها. طبعا هو السجق والكفته متبلين، وانا جايباهم اساسا الكفته جاهزه من عند الجزار. انا جايباها يعني انا ما عملتش فيها اي حاجه، هي كانت جاهزه بس متصبعه. انا بس قطعتها حتت صغيره، عملتها كور صغنونه كده عشان بس ما تفكش، لكن هي كانت فيها كل حاجه. والسجق طبعا مش محتاج اي حاجه. بس كده هياخد بقى هتدبل بسيط قوي. انا مش عايزه الخضار دايب، انا عايزاه يا دوبك دبلان بسيط قوي. وهضيف بقى عليه السجق.
دلوقتي بقى بصوا هو كده خلاص الطماطم والفلفل والبصل والثوم دبلوا خلاص. خدت نصهم شلتهم في طبق بره، هقول لكم هعمل بيهم ايه. والنص التاني ده هحط عليه بقى السجق والكفته دول وهقلبهم. الخليط ده اللي هيتحط على الوش. الطبق اللي انا شلته الصغنن دول هقلبهم في المكرونه. وطبعا انا عامله صلصه مكرونه عاديه جدا، ما عملتهاش معاكم، سهله قوي قوي بالبصل والثوم ومتسبكه. صلصه مكرونه عادي يعني مش محتاجه اي حاجه، بس كده. وهقوم طافيه. وتعالوا بقى عشان نرص الطاجن الجامد بتاعنا بقى، احسن من احسن حاجه بتاعت محلات، طاجن محلات. وهتشوفوا بقى الطريقه معايا وانا برصها عشان ليه بقى، عشان يطلع كله ميكس واحد ويبقى طعمه جامد جدا. دلوقتي بقى انا جبت الصينيه حطيت فيها صلصه مكرونه، صلصه عاديه جدا بالفلفل والثوم والبصل، وبعملها صلصه مكرونه تكون عندك في الفريزر عادي. وقلبت فيها المكرونه كل واحد حسب ما هو عايز. والطبق الحبه اللي انا كنت شايلاهم من الخضار حطيته برده عليها وقلبتهم عشان بيديها طعم على الوش. بقى طبعا المكرونه كلها بقى بالخضار بالصلصه من تحت، وده بقى على الوش بقى وياخد. بس هو كل حاجه مستويه يا دوبك، بس هتاخد بس وش على النار على الشوايه، وتولعي الفرن عليها شويه. لقيت الطعم كده، طعم الفرن كده بيبقى ليه طعم كده ايه لما الحاجه بتدخل فيه جميله. بس كده هدخلها بقى الفرن واقول لكم ايه رايكم بقى. ايه رايكم بقى في الجمال والحلاوه بتاعتي دي؟ جامده جدا. دلوقتي بقى صينيه المكرونه بتاعتي الجامده جدا خلصت. بصوا شكلها الطاجن جميله جدا وحلوه وسهله وبسيطه جدا جدا. بصوا شكلها بجد يفتح النفس، يعني بتتكلم عن نفسها. طبعا لازم هندوق. بجد عملناها بطريقه سهله وبسيطه جدا وما خدتش اي وقت. بصوا جميله. والحشه بقى كده على الوش. بصي لو حطيناه من جوه بتحسي ان دخلت كده في المكرونه. على الوش بتاخدي المعلقه والشوكه بتكون. تسلم ايدك يا ماما، والاكل جامد. تسلمي يا روح.